بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليك ايها النبي ورحمه الله وبركاته السلام <سؤال> عليك ايها النبي ورحمه الله وبركاته السلام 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 السلام عليك ايها النبي ورحمه الله وبركاته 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 Tak السلام عليك ايها النبي ورحمه الله وبركاته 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 السلام عليك أيها النبي <سؤال> ورحمة الله وبركاته السلام عليك أيها النبي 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 ورحمة الله وبركاته صلى الله عليك يا رسول الله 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 صلى الله عليك يا Resulallah. صلى الله <سؤال> عليك يا رسول الله صلى الله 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 عليك يا رسول <سؤال> الله صلى الله عليك يا رسول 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 الله على النور <سؤال> واهله اللهم صل على النور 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 النورِ واهلهِ اللهم صلِّ على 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 النورِ واهلهِ اللهم صل صل على النور واهله اللهم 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 صل على النورِ واهلهِ اللهم صلِّ على النورِ واهلهِ اللهم صل على النور واهله اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما غلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي الى صراطك المستقيم وعلى اله حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما غلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما غلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الف الفاتح لما غلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي الى صراطك المستقيم وعلى اله حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما غلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي الى صراطك المستقيم وعلى اله حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما غلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي الى صراطك المستقيم وعلى اله حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما غلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي الى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما غلق والخاتم لما سبق نصر نصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما غلق والخاتم لما سبق نصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما غلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما غلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي الى صراطك المستقيم وعلى اله حق قدره ومقداره العظيم الصلاه والسلام عليك يا رسول الله الصلاه والسلام عليك يا حبيب الله الصلاه والسلام عليك يا نبي الله الصلاه والسلام عليك يا خليل الله الصلاه والسلام عليك يا صفي الله الصلاه والسلام عليك يا ولي الله الصلاه والسلام عليك يا خير خلق الله الصلاه والسلام عليك يا نور عرش الله الصلاه والسلام عليك يا امين وحي الله الصلاة والسلام عليك يا من زينه الله الصلاة والسلام عليك يا من شرفه الله الصلاة والسلام عليك يا من كرمه الله الصلاة والسلام عليك يا من عزمه الله الصلاة والسلام عليك يا من علمه الله الصلاة والسلام عليك يا من من الله الصلاه والسلام عليك يا من اختاره الله الصلاه والسلام عليك يا سيد الاولين والاخرين الصلاه والسلام عليك يا شفيع المذنبين الصلاه والسلام عليك يا خاتم النبيين الصلاه والسلام عليك يا رحمه للعالمين الصلاه والسلام عليك يا امام المتقين الصلاه والسلام عليك يا رسول رب العالمين الصلاه والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله خذ بيدي قله حيلتي يدركني الصلاه والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله خذ بيدي قله حيلتي يدركني الصلاه والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله خذ بيدي قله حيلتي يدركني صلوات الله وملائكته وانبيائه ورسله وحمله عرشه وجميع خلقه على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه يجمعين الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك وانعم على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى اله وصحبه اجمعين، اللهم آته الوسيلة والفضيلة والدرجة الرفيعة العالية والمقام المحمود، الذي وعدته، اللهم اشرح بالصلاة عليه صدورنا، ويسر بها امورنا، وفرج بها كروبنا، واقض بها ديوننا، وأصلح بها حوالنا وبلغنا بها آمالنا وانصر بها حجتنا واغسل بها حوبتنا فاجعلها نورا لنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا ومن تحتنا اللهم ارزقنا شفاعته صلى الله عليه وسلم يوم الحساب ورؤيته صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم في المنام واليقظة مرارا واسقنا من حوله صلى الله عليه وسلم والأهل والأحباب وأظلنا ووالدين والمؤمنين في ظلك يوم لا ظل إلا ظلك وأكرمنا بمرافقته صلى الله عليه وسلم في الفردوس الأعلى بغير حساب ولا عقاب اللهم حين على سنته وجماعته وتوفنا على ملته واحشرنا في زمرته واجمعنا تحت لوائه صلى الله عليه وسلم واجمعنا بنبينا وسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم في المنام في الدنيا مناما وفي الاخره عيانا وبيانا ورحم بالصلاه امه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وفرج عن امه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم واغفر لامه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وانصر امه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم واكرم امه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم اتب علينا انك انت التواب الرحيم وارحمنا برحمتك يا ارحم الراحمين